السلام عليكم. هذا Partner 2017، هذا فيه خرج له risque de colmatage de filtre à particules. كي دخلنا les valeurs لقيناه 97%. هذا دوك نقيوه. هذا هو الفوق تاعو، هاوليك تصيبو حمر هكذا من الفوق. وهذا ال catalyseur، دوك يتنقى ال catalyseur وال filtre à particules ونوريكم برك ومن بعد كي نسكانيوه شحال كان ال pourcentage تاعو. هذا ال catalyseur تاعها هاوليك bien nettoyé، filtre à particules هاوليك bien propre، تيستيناه بالماء ما شاء الله. دوكا ندخلو بال scanner les défauts، pas de problème، les données information ligne d'échappement، taux de sonde dans les filtres à particules، voilà 0%. هادي 0% باش ما نبعتوش الناس contre-pied برك. هادي 0%، انا رديتها 0%، ماشي حب يقول كي نيطوايا يولي 0%. هو كي نيطوايا يريح في la valeur الاولى 97%، وما على بالوش. ومن بعد انا ندير له changement de filtre à particules، ندير له بلي راني بدلت les filtres à particules. كي ندير له بلي بدلت filtre à particules يعاود يكالكولي من دارو جديد. هادي هي. ونزيد لكم معلومة برك، هاد ال Partner كي يكون فيه un problème في الموتور ما يديرش régénération، تسمى لازم كي يكون عندك طوموبيل فيها filtre à particules، فهذا اللي فيه système additif، هذا فيه système additif ماشي AdBlue، هذا فيه système additif ينجيكتي من réservoir يبعثو للموتور باش يدير la régénération. هذا ما ينجيكتيش هنايا، ينجيكتي في الموتور، عندي ينجيكتيه مع الغازوال. وقلنا ال système هذايا ماشي كيما تاع l'AdBlue. المفيد هذا قلنا كي يكون فيه problème ما يريجينيريش، تسمى الا كان عندك problème في ال FAP تاعك راح يتكولماطا، وهذا الحق به 97% بزاف. تسمى كي يشعل لك الخطرة الاولى risque de colmatage الاولى كاع même يعاود يطفى، ما تستهزاش تقول هاو طفى معليش، شعل لك الاولى روح نقية خويا، ما تخليش حتى يغرافي لك الحالة والموتور يولي ياكل الزيت ومن بعد تنقية خلاص c'est trop tard يعني. وثاني نهضروا على حاجة، l'additif تاعو تعيش 5 سنين، تسمى même الا ما مشيتش نحيها بدلها. و l'additif هادية كي تبدل تعمر l'additif مليح تنحي اللي لداخل خاش تبيريما، تسمى تفيديها وتعمر additif. وكي تعمر مليح تكومبليتيه كاع réservoir ودير له remplissage بال scanner بلاك عمرتو باش يعاود يحسب من دارو جديد، خاطر ال réservoir تاعها ما فيهش flotteur باش يعرف يكالكولي برك، عنده des calculs يديرهم. تسمى انت كي تعمر l'additif عمرو في les normes، عمرو في les normes ودير بلي يعني عمرتو. كاين من داك وين تصرى الغلطة يعمرو شوية برك ويدير بلي عمرتو، من بعد تحرق البومبا. وكاين وين ناس الله يهديها يديروها normal، كاين رانا في وقت يديروا كلش، يقول لك بلي يدير لك بالسكانر بلي يعني عمرت filtre à particules، يطفى لك défaut niveau additif، بصح les réservoir تاعك فارغ، تمشي شوية يكمل هذاك اللي قاعد له شوية في القاع يحرق لك البومبا وتصرى الكارثة. وان شاء الله تكون المعلومة وصلت، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.